من أشهر المحاميات في العالم، حقوقية قوية ومعروفة، نالت مكانتها من مقاعد الأمم المتحدة، وأنهت عزوبية أشهر نجوم هوليوود. لبنانية ترعرعت في بريطانيا وجذبت أنظار العالم بقضاياها. أمل علم الدين، حب كلون الأخير. تعود أصولها للبنان، فهي الفتاة التي ولدت في بيروت عام 1978، وكان والدها المدرس رمزي علم الدين، ووالدتها صحفية تدعى بارعة مكناس. نشأت وسط عائلة عريقة كانت تتمتع بمكانة مرموقة وحالة مادية ممتازة، حيث يعد والدها من رجال الأعمال البارزين في لبنان، ووالدتها من الصحفيات المخضرمات في جريدة الحياة العربية. بعد ولادة أمل بعامين وفي خضم الحرب الأهلية اللبنانية، قررت عائلتها السفر إلى بريطانيا لتكمل بذلك حياتها هناك، حيث بدأت مشوارها الدراسي في المدارس البريطانية. ومع تخرجها من الثانوية جاءتها الفرصة المميزة، فقد حصلت على منحة لدراسة القانون في أحد كليات أكسفورد، ويقال إنها كانت من المتفوقين دائما في الكلية. عقب تخرجها قررت استكمال مشوارها الدراسي لتسافر إلى أمريكا عام 2000، والتحقت بجامعة نيويورك لدراسة ماجستير القانون. خلال دراستها في أمريكا عملت ككاتبة قضائية في محكمة العدل الدولية، ومع انتهائها من دراسة الماجستير عام 2004 انتقلت إلى لاهاي، حيث استمرت بالعمل ككاتبة قضائية ومعاونة في محكمة العدل، وعملت كمساعدة مع عدد من القضاة، منهم المصري نبيل العربي والبريطاني فرانكلين بيرمان. ثم انتقلت للعمل في مكتب المدعي العام للمحكمة الخاصة بلبنان والمحكمة الجنائية الدولية ليوغوسلافيا. مع حلول عام 2010 عادت أمل لبريطانيا وعملت في نقابة محامين إنجلترا وويلز، ومنذ عام 2013 بدأت العمل مع لجان الأمم المتحدة، وكانت الانطلاقة لها بالعمل كمستشارة في الشأن السوري للأمم المتحدة، ثم للأمين العام للمنظمة كوفي عنان. كما عملت في عدة قضايا حقوقية، واعتبرت ناشطة حقوقية دولية، وحصلت على العديد من الجوائز والتكريمات خلال مسيرتها. في يوليو من عام 2013 تعرف الممثل جورج كلوني، أحد أوسم العازبين في هوليوود، على أمل خلال لقاء مع بعض الأصدقاء، وحينها تبادل الطرفان عناوين البريد الإلكتروني ليستمر التواصل بينهما لعدة أشهر، حتى أبريل من عام 2014، حيث تقدم كلوني لخطبتها خلال عشاء في منزله، ثم أعلن عن الزواج عقب 4 أشهر، وأقيم حفل زفاف حينها في مدينة فينيسيا الإيطالية. سبب زواجهم حالة من الجدل في الإعلام الغربي، وخصوصا بسبب الاختلافات الدينية، فهي من الديانة الدرزية وهو من الديانة المسيحية، ما أدى لظهور الكثير من الشائعات والروايات، حيث قالت صحيفة ديلي ميل حينها أن والدة أمل رفضت الزواج لأسباب دينية، ومن ثم عادت الصحيفة لتعتذر عن التصريح. ورغم استمرار الشائعات والأحاديث سار زواج الطرفان دون مشاكل تذكر. وفي يونيو من عام 2017 رزق بتوأم هما إيلا وألكسندر، ليتمكنوا بذلك من تأسيس أسرة حقيقية بعيداً عن الأضواء والشهرة. مع سمعتها وصيتها الكبير في القانون كسبت أمل الكثير من ذلك الزواج، حيث باتت شخصية معروفة في عالم الموضة، ورشحت عام 2014 لجائزة الموضة البريطانية. وفي عام 2019 أطلق الأمير تشارلز جائزة باسم أمل لتكريم الفتيات المهمات في بريطانيا، واشتهرت هي وكلوني في التبرع للمؤسسات الخيرية، حيث تبرعوا بمئات آلاف الدولارات للأطفال اللاجئين السوريين في لبنان ولمحاربة العنصرية في أمريكا. كما ساعدت عشرات الطالبات اللبنانيات على إكمال دراستهن في أمريكا. وأشهر قصصها في العمل الخيري كانت مساعدتها للاجئ عراقي للوصول للولايات المتحدة، ولاقت حينها القضية شهرة واسعة. قدرت ثروة أمل عام 2016 بما يقارب 10 مليون دولار، أما زوجها فيملك أكثر من 500 مليون دولار. وترجح مصادر صحفية أن ثروتها تضخمت بشكل كبير،
بسبب شهرتها الواسعة على عدة أصعدة ونجاحها الذي لم يتمكن من مسحه أحد. فهل كنت تعرف قصة أمل كلوني؟ شاركنا رأيك.